للأمير تحت الله. كان إرهابي ولا إيه؟ كان إرهابي ولا إيه؟ كان بلطجي ولا ايه؟ يمكن هدف. جود يسكت يسكت. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. الشهداء. الحمد لله الذي اختار من هذا البيت الطيب الطاهر شهيدا يشفع لأهله جميعا. الحمد لله الذي اصطفى الشهيد. فرأينا صفات الشهادة
تتمثل في غليل. الحمد لله الذي أرانا كيف يتخذ منكم شهداء ويتخذ منكم شهداء. يقول ربنا تبارك وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. هكذا يصطفي الله وهكذا يختار الله وهكذا يوفق الله عبدا من عباده لينال بإذنه الفردوس الأعلى من الجنة. هكذا رأينا وليد أمين كان معنا يوما بيوم كان يبذل جهده ووقته ولكنه سبق بماذا؟ سبقنا جميعا بصدق نيته، سبقنا جميعا بصفاء سريرته، سبقنا جميعا بحسن خلقه وبره، سبقنا جميعا بالتزامه بأمر ربه ونهيه. إننا جميعا حينما نظرنا إلى صورة هذا الشهيد نقول أميئا. نعم الشهادة لها شروط ونحسبك قد استنفذتها. ذهب يعني سابقا إلى ربه، صدق الله فصدقه الله، وإنا لنوقن أن الله قد خلفه في أبيه وأمه، وأن الله قد خلفه في بنته وابنه، وأن الله خلفه في أحمامه. والله إنه لحي بيننا، والله إنه لحي بيننا، والله إنه لحي بيننا، لقول ربنا تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. أيها الإخوة، هذه النهاية لحياة عظيمة يجعل الله صاحبها إن شاء الله في الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا كما تمنى وأراد. وإنه إن شاء الله الآن في شؤون فاتحون، الآن هو منعم في الجنة، الآن هو مكتوب له بإذن ربه أن يشفع في 70 من أهله. نسأل الله عز وجل ألا يحرمنا أجر وليد. والله أشهد الله أني أحبه، وأشهد الله أن جميع من عامله وإخوانه وأخواته الحاضرين ومن عرفه ومن عرفه بعد موته كلنا يحبهم في الله. اللهم اجعلنا هذا الحب اجمعنا يا ربنا معه تحت ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اجمعنا على منابر بالنور يغبطنا عليها النبيون والشهداء. اللهم اغفر لأخينا وليد وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم تقبله في الشهداء، اللهم تقبله في الشهداء، اللهم انه ضحى بروحه صادقا مقبلا في سبيلك، في سبيل دعوتك، في سبيل نصرة الحق، فتقبله انك يا رب العالمين. اللهم اجعل مثواه الفردوس الاعلى من الجنة، اللهم هو كل اخوانه الشهداء، اللهم اكتبهم في اعلى عليين، اللهم متاهم بلذة النظر الى وجهك الكريم. اللهم انا ما عهدنا عليه الا الخير، فجازه بالخير، واكرمه كرما يليق بكرمك، وانعمه ونعمه نعيما يا ربنا كما تنعم احب خلقك اليك. اللهم اخلفه في اهله خيرا، أمر بيته بالقرآن، احفظ أهله ورب أولاده يا رب على عينك. اللهم رب أولاده على عينك. اللهم اكلأهم بعينك التي لا تنام، احفظهم بركنك الذي لا يضام. اللهم يا رب اجز زوجته عنه خيرا، واجز زوجته عنا خيرا. اللهم يا أكرم الأكرمين
يا رب العالمين ارمت على قلبها، اللهم ارمت على قلبها، اللهم انسهم يا ربنا، انسهم بانس منك وسكينة منك وطمأنينة منك وفرح منك. اللهم يا من بيده الفرح، اللهم انزل على قلوبهم الفرح والسرور. اللهم يا ربنا ارمت على قلب ابويه، اللهم ثبت فؤاد امه، اللهم ثبت فؤاد امه، اللهم ثبت فؤاد امه وثبت فؤاد ابيه، اللهم اكرمهما باعلى درجات الجنه. اللهم انا نعلم يا ربنا بحسن ظننا فيك انك قد بنيت لهما بيت الحمد في الجنه بما رايناه منهما، ان حمداك واسترجعا، فلك الحمد يا ربنا على بيت في الجنه هو بيت الحمد لهما. اللهم ارمت على قلبهما، اللهم ارمت على قلوب امهات الشهداء جميعا، اللهم لنا الاف الشهداء، اللهم يا ربنا يا ربنا اربط على قلوب امهاتهم جميعا وقلوب ابائهم وازواجهم وذرياتهم واخلفهم في اهلهم خيرا. اللهم اجعل دماءهم نعمه على قاتليهم، اللهم اجعل دماءهم نعمه على قاتليهم، اللهم اجعل دماءهم نعمه على قاتليهم. اللهم عليك بالسيسي واحوالك، اللهم يا منتقم يا قبار هذا الانتقام، اللهم سلط سيف انتقامك على الخوارج القتله، على الغادرين الغاشمين. اللهم انهم استباح الحرمات، اللهم انهم اذاقوا الارواح التي حرمت، اللهم انهم كذبوا ونافقوا، اللهم عليك بهم يا رب، ارنا فيهم عجائب قدرتك، ارنا فيهم آية من آياتك، ارنا فيهم يوما كيوم عاد وثمود. اللهم فرح قلوبنا بنصر دينك، اللهم تمكين الحق من جديد. وإنا نستنشر يا ربنا خيرا، فدماء الشهداء الزكية لن تضيع أبدا. اللهم لك الحمد على أن جعلتنا يا ربنا في صف الحق وفي أهلك. اللهم نسألك بفضلك وكرمك وجودك يا رب العالمين أن تتقبل منا وأن تجمعنا في مستقر رحمتك يا المعروف. وجزاكم الله خيرا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا وليي في جنة، يا وليي في جنة، يا وليي.